بصوا يا جماعه، النهارده هوريكم حل سحري لو بجد عندك كوتش مقطوع او اي حاجه مكسوره. بس انا جبت لكم كوتش ليه؟ علشان الجزم دي اكتر حاجه الناس بتدوخ فيها. تعالى اوريك حاجه. الاول الكوتش اهو، بص انا جايب لكم كوتش المفروض يترمي، بس قلت اعمل لكم عليه التجربه. الاول فرشه كده بس، وهتنضف اهو الجزء المشقوق. تمام، هتنضفه كده وتنفخ فيه نفخه كده تطلع التراب منه بس اهو. دي اهم نقطه، ما يبقاش فيه تراب. بعد كده هتروح جايب الازازه دي اهي، هتخلع الازازه دي وهتفتحها، وهتيجي معايا كده اهو. بص كده اهو، هتمشي كده جوه اهو، تعبي اهو زي ما انت شايف كده. حاجه بسيطه قوي اهو. تمام اهو، بص كده تعبي الجزء ده كده، وبعد ما تعبيه هتقفله قفله بس كده، ضغطه واحده بس كده. تمام، اللي هو تخلي الناحيتين فيهم. بص بقى ركز معايا، بعد كده هتسنده بايدك كده، وهتجيب الجزء ده اللي هو السبراي، هتعمل كده ترج رجه بسيطه. بص ركز معايا بقى كده، بص هي الرشه دي ضغطه بسيطه كده. تمام، زي ما انت شايف كده اهو. بص اهو، اكنك خياط. انسى، بص حاول بقى تفتحه زي ما انت عايز، خلاص كلبش. وده اول ما هينشف هيرجع للونه الطبيعي. بص اقسم بالله اكنك رحت لبتاع الجزم ركبت نعل جديد باقل من تصليح فرده واحده. انت متخيل؟ بص اهو، بص حاول بقى، بص بص مفيش كلبش في قد ايه وقت، في ثانيه. ودي حاجه برضو من الحاجات اللي انا كنت اعملها. بصوا كده بعد اللحامه اهي، بصوا مسكت ازاي.